إخواني أخواتي، واحد الفيديو على الناس اللي بغاو يدوزو الامتحان ديال البيرمي ديال السياقة في ليون سان بريست. لحقاش في ليون كاين بزاف د البلايص فين كيدوزو، لأن أنا ندير غير لي سان بريست. وكيعيط عليك الممتحن، هذا هو السونتر تشد منا حتى لهنا، حتى كله هذه سونتر، هذه باب من هذه الجهة فين كاين هاد لافلاش، هذه هي الخرجة ديال الباب. يعني كيعيط سواء هنا ولا هنا، حنا نقولو يعيط عليك هنا. كتمشي كتطفي البورطابل ديالك، كتدخل كتعطيلو التعريف ديالك، كتريقل الكرسي ديالك. الكرسي يتريقل باش توصل لدواسات الفران والامبرياج الى غير ذلك، وتريقل الظهر ديالك ثاني حتى هو، الوسادة ديال الراس حتى هي عندها الدور ديالها ريقلها، الوسادة ديال الراس ديال الكرسي. بون كي كنقول لك الانطلاقة كي تكون بري خرج، بون كدير كونترول ديالك، لحقاش من هنا كيدخلو للسونتر. دير كونترول ديالك على لاغوش واش ما كاين حد، بسم الله الانطلاقة، السينيال ديالك، نحي الفرانمان ديالك، الي كونترول لانجل مور، ما يكون حتى شي واحد، ماشي ما تزربش في الخرجه، سورتو في هاد الوضعيه هنايا الانسان بشويه كتوصل لوبستاكل هي الاولانيه، وهو هاد الممر الرجلين. ممر الرجلين باش كيجيو ناس كيحبسوا هنايا، كيوصلوا العائلات ديالهم ولا غير كيشوفوا واش كيوقع ولا كل واحد واش. بون كدوز شويه واحد ليسباس، كتصيب ممر رجلين اخرين. كيكونوا هنا السيارات اللي كيدوزو بهم الامتحانات ديال لوطو ايكول، حتى هما يدوزو اللي بغا يدوز البيرمي نهار الامتحان. كتوصل هنا، حتى هنا كيكونوا هنا السيارات حابسين. كتوصل هنا كتصيب واحد الطريق خارجه من هنايا، ما كيجيو فيها الا المواطن، هذوك اللي كيدوزو الامتحان المواطن كيجيو منا، تخلي لهم الطريق الحق ديالهم، برويتي ادروات. بون كتوصل هنايا كتصيب واحد الممر رجلين، كاين الشجر هنا وبشويه، هنا كيبان ولكن هنايا ما كيبانش، كاين الشجر هنايا كله، هنايا الشجر ما كيبانش غير بشويه. كاين واحد ليسباس ثاني، واحد الخويه، وكتصيب ممر رجلين اخر بشويه نفس المشكل، وكتجي من هنايا كتوصل عند الباب ديال السونتر ديال ليكزامان. مثلا غادي يقول لك نوليو على اليسار، تولي على اليسار، ما كتمشيش في الطريق اللي هذو، لحقاش كتجي كتخرج من هنا كتمشي لهيه الطريق، يعني تحل الدوره ديالك. ومن بعد ولا بد هاد سونس جيراتوار ديرها، وسوا الدور منا تبدا منها وسوا الاخر، راك هادي ديرها سونس جيراتوار. بون غادي نمشيو. انا في بال وي. بون كتخرج من هنا سونتر ديكزامان، من هنا سونتر ديكزامان، فوالا. بون كي كتوصل هنا واحد المقدار ديال 700 متر من الباب ديال سونتر ديكزامان، كتكون تماك الطريق عريضه، وين كتلحق لهنايا طريق الضياق. هنا كاين واحد الطريق، ولكن انت اللي عندك الحق، كاين واحد الطريق هنايا، الدنيا هانيه، عندهم ستوب، عندهم ان ستوب هنايا. بون كتوصل هنايا جوج سيارات يتخلفوا الا بدراع هنا، لحقاش الطريق مضيقه وزايدون الشجر منا ومنا، الفروع ديالو يدخلوا داخلين في الطريق، يعني جوج سيارات راه بالدراع خاص يخرجوا الروايض على جنب الكودرون باش يدوزوا بشويه. الا جا شي واحد منا وانت خارج خليه حتى يدوز، فريني خليه يدوز، فوالا. كتوصل هنا كتسيب ستوب، كتسيب واحد ستوب، الطريق حنايا كاينه، كدير ستوب ديالك، سوا يدوزك منا
سوا يدوزك منا، احنا غادي نقولو يدوزك من هادي، يقول لك ادروات، تولي على دروات، كتجي لهنايا مع هاد الطريق، كتوصل هنا كتسيب الفيروج، مثلا كي تلحق لها تسيب الفيروج، مثلا غادي يقول لك كونطورنا دروات، دير السينيال ديالك ودورها دروات، الحق ديالك لحقاش هذا حتى هو كيشعل لهم الضوء خضر، ولكن يعطيولك برويتي، الحق ديالك انت اللي راك على دروات، الا جا شي واحد منا انت اللي عندك، اللي غادي تدور على دروات اللي عندك الحق. ايوا الا كيشعل هنا الضوء خضر، حتى هادو اللي جايين منا عندهم ضوء خضر، الحق ديالك. كتوصل هنا سوا يدخلك هنا دير واحد الباركينغ، سوا دير هنا الباركينغ هنايا، يخير هو يقول لك هنا ولا هنا، الا داك هنا دير هنا ستاسيون، وكيتكمل ستاسيون كتقول له، كتشوف مستاسيوني مليح، تقول له راه سي بون يعطيك شي سؤالات صافي تجاوب عليهم ويقول لك عليه اونيفا، كدير كونترول ديالك واش ما جاي شي واحد منا، كتجي من هنايا يقول لك كونتورنا غوش مثلا، كاين بزاف ديال الطرق، سوا يديك من هنا طو دروا، سوا يدي هنا يقول لك دور على لاكوش، ما حنا درنا هاد الطريق، حنا بغينا نديرو هاد الطريق، بو يقول لك دورنا غوش، ندور وتمشي لهنايا، في كتبان، وي كتبان، نشوف نقربها شويه، وي كتبان، بو كتوصل هنا واحد بتيت سونس جيراتوار، يقول لك كونتورنا غوش، فوالا كدير هنا سونس جيراتوار، هادو كلهم عندهم خلي الطريق، حتى انت عندك خلي الطريق، يجي شي واحد من هنا تخلي له الطريق، الى سا ديبا واش بعيد ولا قريب، وكدور من سونس جيراتوار وكتجي منا. هنا في هاد الطواله هادي حتى لهنايا كاينين 3 ديال الطرق بريوريتي ادروات، 3 صغيورين، احسن ما احسن انا ننصحك دوزهم اون بروميير، دوزهم اون بروميير، حقاش مدرقين بزاف، كاين الحيوط ما تيبانش، كدوز بالدوزيام وربما يخرج معاك شي فجأة، ما كيدخل قليل فين تلاقيت من تماك خرج من تماك شي واحد، لحقاش هذاك طرقان صغيورين، دونك دوزهم اون بروميير، وحده جوج 3 الطرق اللي برويتي ادروات، كتوصل هنايا سي برويتي ادروات حتى هي، ولكن هنايا كاين واحد السامبول في الارض بحال الخط المتصل، الا قال لك اون تورنا غوش يعني نجيو في هادي، خاص دير بحال اللي راك غادي تمشي لهاد الجهه، وحل الدوره ديالك كيما نقولوا حنايا، حل الدوره ديالك على اليمين باش ما تقيسش هذا السامبول بالرويضه اللورانيه، وتجي من هنا. هاد الطريق سي ان سانس اونيك، كتدي صافي ما كتجيبش، ولكن كيجيو فيها البيسكليطات، الحديد لا، غير لي بيسكليط. كتوصل هنايا كتسيب جوج طرق برويتي دروات، هادي وهادي، والثالث كتدخل الباركينغ، دخل الباركينغ هذيك، الا ما دار الا ما دارلكش هنا الباركينغ هنا وهنا، كيجيبك هنا كدير هنا الباركينغ، او لا كدير هنا سي ان اي بي بالسيف، كاين هنا 6 د البلايص، الا كانت خاويه ينجم يدير لك هنايا ان اي بي، بون كي كتكمل الا دار لك هنايا السؤالات وكل شيء صافي راه دار، الا ما دارهم هنا ولا هنا، كتجي هنا كيقول لك كونطورنا غوش، دير الفيروج كيطورنا غوش، الحق ديالك هذا اللي جاي من هنا حتى هو شاعلو، الا بغى هو يدور على اليسار ديالو الحق ديالك، كتجي طالع منا بان ولا ما تيبانش، نقرب شويه، فوالا كتجي من هنا. الطريق هذه صغيره، كاين واحد الطريق هنايا صغيره عنده يوقف، وكتجي من هنايا كتوصل هنا واحد الفراج مزير بزاف، عاد بالماء احسن ديرهم بروميير، فريني الماكسيموم وديرهم بريدي، حقاش مدرق، دار بحال واحد لانغل ديال يعني ما كيبان والو الطريق، وكيديق في هاد الطريق هذه مضيقه، سير غير بشويه، لحقاش الا تلاقيتي شي كاميون ولا شي كار هنا، يعني الصعوبات باش تختلفوا في الطريق. اوكي يديك، ما غاديش نرسم لك كاع الطريق، غادي نقصروا في اجي لهنا انت، نو عالي بزاف، نديرو له هاك، وي هكا مزيان.
وغادي يديك في واحد الطريق صغيره، وكيدوزك يديك للطريق السريع. ما كاينش بزاف ديال لوبستاكل في هذاك الطريق هذاك اللي ديال لا كامبان. بالليل كتمشي دير الطريق السريع، الدخول ديال الطريق والخروج كيجيبك ودير واحد جوج ثلاثة جوج ديال سونس جيراتوار. من بعد هذه من الطريق كي تخرج من الطريق السريع دير جوج د الرومبوانات، هذه هي الثالثة. هنا السرعة محدودة، انتردي 50 في الساعة. شوف الفرق ما بين هنا وهنا، هنا 90 كيلومتر، وهنا 50 وهنا 50. سوا تمشي هاك سوا تمشي هاك، حتى هنا 90. فوالا كي كتجي منا كتوصل هنا كتكونترولي واش ما جاي شي حد، لحقاش بزاف الرومبوا اللي فيها الحديد بزاف كاع هذه، ولا منين كتخرج من الطريق السريع هادو هما اللي فيه كيكون فيها بزاف ديال الحديد. دونك كدير الكونترول ديالك ما كاين حد، دير هنا السينيال لحقاش غادي تجي هنا في السونتر، كدير هنا السينيال ديالك الا ما كاين حد، وخرج وتجي منا وحل الدوره ديالك. حل الدوره، ما تجيش تقطعها كيما هاك، حل الدوره ديالك واجي داخل هاك، حل الدوره ها وجي داخل هنا. وسوا الا كاين بلاصه هنا تستاسيوني هنا، وإلا عامره هنا بالناس راه غادي يديك هنا. كي تستاسيوني بشويه دير السينيال ديالك وحبس، دير بوا مور وسكت، دير الفرانه يقول لك سي بون. حل الباب ديالك غير بشويه، ما تحل الباب حتى تشوف اللور في المرايه واش ما جاي شي حد، لحقاش من هنايا منين تحبس السيارات كيدخلوا، وربما انت تحل الباب ويكون شي واحد داخل، راه سافا با. ديما تشوف في المرايه قبل ما تحل الباب. تحل الباب ديالك صافي وسد الباب غير بشويه، ونتمنى لك النجاح ولا ليك. نتمنى كاع الناس يديروا البيرميات ديالهم، لحقاش في هذه البلاد السعيده اللي ما عندوش البيرمي العمل ما كاينش البيرمي العمل ما كاينش، كلشي هو البيرمي. بون، واللي فيه شويه الخوف واللي فيها شويه ديال الخوف، كي كتكون كتسوي دير السياره التعليم كتعلم عند لوطويكول، خطره تديهم تقول له ديني سانس جيراتوار ولا الطريق السريع، تدخل تزعم تفوت تدخل ملي كيكونوا بزاف ديال الحديد. ماشي تقول له ديني نهار السبت ولا نهار الحد ولا في الليل ولا ديني وقت لا، خص منين يكونوا الحديد، لي كاميون الكيران السيارات خاص تم تدخل. ولا في الطريق السريع كيكون عامر فيه الحديد. وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم. نتمنى لكم النجاح. هذه العصر وقت الصلاة، نمشيو نصليو ونتمنى لكم النجاح وشويه ديال التعاليق، وربما كنت خطيت في شي حاجه. من قال الدنيا والزمان ما كاينش اللي ما كيديرش غلط. انا كنتمنى تكون كلشي هذا الشيء واضح، ونتمنى النجاح لجميع خوتنا العرب اللي مرغوبين في رخصه السياقه. هذا الشيء اللي غادي نطلب لكم، وشويه التعاليق. انا هذا الشيء اللي كنطلب سيتو غير شويه ديال التعاليق باش نقرا شويه، باش نشوف واش كيوقع. ونتمنى النجاح حتى يبغيو يدوزوا الولاد ديالي نعلمهم. عندي واحد الجوج وغادي نكوماسيو ثاني من الاول معاهم. جوج انا تهنيت بهم، المراه والولد الكبير، وبقاو لي جوج. انا كنوجد لهم الدروس، ونوجد لهم كي الاول يدير البروبي ديالو، والزوج غادي يدير الباك ديالو، وغادي نكوماسيو في بلا ما نطولو. سمحوا لنا العصر هذه، تمسوا على خير، ونتمنى لكم النجاح. ومن عندكم نتوما كنتمناو باش ديروا لي شويه ديال التعاليق. الى اللقاء المره اخرى ان شاء الله.